64 بواطه ديال المشاش. بمناسبة الوصول ديالنا ل 60,000 follower في انستغرام، قررنا نخرجوا للزنقه ونوكلوا 60 قط. الفكرة ديال la vidéo كانت جاتني بسبب القط ديالي بونو اللي يلاه مات. جينا للمول ديال سلا، سوق الصالحين، باش عند السي ابو بكر باش نتقداو عنده الماكله. صافي، جمعهم لي ابو بكر، راه دار معنا زوين ونقص لنا الثمن واحد شويه. اول مشيشه، اربعه، ميكروب هي كيف بحال الفهد. لا لا، اربعة ديال المشاش مكسلين هنا. ها هو باقيره. صباح الخير. هنا نكونوا كملنا 32 طاسه الاولى، قريت انا الثانيه. شحال زوينه، ميمكنش، تبارك الله. لكن تيبين فيك تيتيزا، قبلي علينا. كاين اللي مساكن كيخافوا. واش عزي انا bro، ما تقلقش، هاك كي مريض عائله. اخر وحده. واخيرا كملنا 64 بواطه. هادشي راه تكون معنا رخيص بزاف، يقدر اي واحد يديرو باش نوكلو كاع المشيشات ديال المغرب. وفاطا عزي.